سلام البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بخير وصحة جيدة. واش راكم ديروا؟ واش راكم توجدوا رمضان؟ على بالي بكم كامل ما راكمش قاعدين، يا مع ال ménage يا مع الماعن، مع التحضيرات هذوما تاع رمضان. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا ونكونوا كامل ملمومين مع العائلة تاعنا على طاولة واحدة، امين يا رب العالمين. المهم حبيباتي، اول حاجة هي اللي بغيت نشاركها معكم هي service à table اللي كنا شريناه. بما انه العام اللي فات ما شريناش، صراحة ما شريناش العام اللي فات، العام هذا بغينا نشري واحد نستفتحوا به اول رمضان وتكون عندنا حاجة جديدة في الطابله تاعنا. شرينا هذا ال service تاع الفلامينغو كما راكم تشوفوا فيه، وفيه شوية هذاك تاع الورد. هذا ال service فيه 34 pièces، كل حاجة منها 6، ومعها ثانية البنات ال soupière تاعو، يعني نقدروا نستعملوها ل la soupe ولا للشوربة، كل واحد وكيفاه يحب. كاين عائلات في رمضان ما يقدروش يستغنوا على الشوربة، وكاين عائلات يحبوا يخلطوا، مرة يديروا soupe مرة يديروا شوربة. احنا صراحة الاب تاعنا دائما في رمضان يحب الشوربة، احنا هكا نخلطوا مرة شوربة مرة la soupe. ها هو ال service يا البنات، شوفوا فيه، يعني كيما راكم تشوفوا فيه المنظر تاعو هايل. شوفوا هذا الصحن تاع السلاطه، ولا نقدروا ثاني نستعملوه لل dessert. وثاني عجبوني فيهم هذوما les soucoupes لي جو صغار خلاه، نقدروا نستعملوهم نحطوا فيهم الحميص، نعطوا لكل واحد يعني قدامه طرف تاع حميص. نقدروا ثاني نستعملوهم للمايونيز، للهريسه، يعني تحبوا تخلطوا نص مايونيز نص هريسة وكل واحد تعطوه قدامه ياكل. حتى هما فيهم 6. هذا ال service يعني يا البنات شريتو كان يعني من سلعة قديمة، رحت يعني لقيته بسعر رمزي، بصح دركا راهم بالاسعار الجديدة راهم يديروا 1,700,000، يديروا 1,780,000، كل واحد وكيفاه دركا، كيفاه كل واحد وكيفاه راهو يبيع. كيما قلت لكم ثانا فيه ال soupière تاعو، نقدروا ديروا فيها شربة، نقدروا نديروا فيها la soupe، كل واحد واش يحب. Service متكامل ومليح، ويعني نقدروا نستعملوه، يعني ندوموه، ويعني نقدروا يعني نستعملوه حتى هكا للضيوف. كيما راكم تشوفوا السعر تاعو 1,050,000، وكان ساعدنا فيه خلاهولنا 1,000,000. ها هو ثانا نقدروا ندخلو معاه المغارف doré، نقدروا ثاني نستعملوه معاه المغارف l'argenté، يعني يخرجوا معاه. ها هي واين ال soupière تاعو، ما هي كبيرة ما هي صغيرة، خلا متوسطه. قولوا لي نتوما ثاني يا البنات واش شريتو معن، واش ناويين تشريو، كش ما شريتو service à table نتوما ولا لا لا. احكوا لي معاكم حتى انايا في نفس الوقت نعطيلكم ونزيد نقرا les commentaires تاعكم، نقرعج عليكم شوي. المهم هذا هو ال service يا البنات اللي كنت نعته لكم، ان شاء الله برك يعجبكم. ثنا ال pailles تاعو يا البنات مانيش راح نطيشهم، راح نبقى يعني مستحفظه بهم باه ما يتكسرليش ال service، مانيش راح يعني نخليهم هكا يطايشوا في البلاكار ولا في الخزانة، باه ما يتكسروليش. دائما كي تحبوا تشرو الماعن تاعكم بقاو مستحفظين برك ب les boîtes. المهم رافقنا ال service تاعنا بهذوما الكيسان تاع القازوز. المرة هذه ما بغيناش نشريو الكيسان هذوك من الطوال، صراحة عندنا منهم ياسر خلاص، والمرة هذه ولينا بغينا نشريو هذوما الكيسان يجو كي شغل نشوفو كريستال هكا، الزجاج تاعهم لامع خلاه، ويعني مهمش يعني كبار، ملاح في الحجم تاعهم. شرينا منهم 6. حتى هما يعني يا البنات راهم الكيسان غلا وغلا وغلا، واش نقول لكم، هذوما شرينا 6 ب85,000، وكاينين في الحوانت اخرين والله يديروا 120 و100,000. ما على باليش العام هذا زهرنا في الماعن ولا ما على باليش كيفاه. ها هم وين كما راكم تشوفوا فيهم حاجة يعني classe و simple وحاجه مليحة. نعم كل مرة وكيفاه راح نعطيلكم هكا حاجة. تشوفوها. وان شاء الله يا البنات برك يعجبوكم الماعن تاوعي، وراني نستنى les commentaires تاعكم، واللي مش مشتركة في القناة تاعي تشترك، وثانا راح نجاوبكم كامل على les commentaires تاعكم. هذوما les bols يا البنات كانوا داروا فيهم solde، صراحة ما شريناهمش. يعني هذوما الايام كل مرة كنا نشريو حاجة زي يعني impossible تقدروا في رمضان تخرجوا تشري هكا ماعن ياسر وتدخلي. كل مرة كنا نشريو حاجة هكا ونخبوها حتى يعني لميت وقلت ندير معكم فيديو هكا نعطيكم المشتريات تاعنا تاع رمضان. هذوما 6 فناجل حتى هما تحطوا فيهم يعني قهوة ولا حليب، تبان القهوة هذيك ولا الحليب يبانوا classe خلاص. هذوما الفناجل تاعهم، ثاني les bols تاعهم كبار كما راكم تشوفوا فيهم، خاصة يا البنات كي تعودوا تشربوا يعني الحليب والقهوة في داركم. هذوما الحوايج راح تلقاوهم دقيقة يتكسروا لكم، خاصة الحوايج كي نعودوا نستعملوهم يومي راهم يقعدوا مش يعني اكيد مش رايحين يطولوا معنا المواعن، اكيد راهم رايحين يتكسروا. هذو ما شريناهم حتى هما رايحين يعني نستعملوهم يعني دائما يعني في المواعن تاعنا تاع الدوم. ها هم وين ان شاء الله اللي استعملتهم تقول لي ملاح ولا لا، لا تقول لي تكسروا لها ولا لا، يعني احنا مازلنا ما استعملناهمش، ان شاء الله يعني نستعملوهم ونشوفوا طاه ال qualité تاعهم. وثانيا يا البنات كانت الام تاعي شرات هذه تاع الخبز، تقدروا يعني تستعملوها نحطوا فيها الكرواسون، ثاني تقدروا تستعملوا فيها حتى الكاطو تحبوا كتخبوه ولا حاجة. هذه يعني البنات واش نقول لكم حاجة يعني classe. حتى يعني كي نحطوها هكا مع ال service تاعنا هذا في رمضان، نحطوا فيها كسره ولا خبز، راح تزيد في المايده تاعنا النص. هنا برك هذه تاعها تاع الحطب، كنت انا اللي غطيتها بال papier film باه ما تتنداش يعني مع هذاك الزيت والاخر باه ما تفزدش، غطيتها بهذاك ال papier film صراحة ولات لامعة على الكيف. وهذه الوحدة تاعها راهي تاع حديد، راح يعني نستحفظوا بها، نغسلوها بال éponge ولا حاجة ونستحفظوا بها، مانيش رايحين يعني نحكوها بالخزم ولا حاجة، راهي غير تاع كسره وفرات. ها هي يعني هذه كانت شافتها الام تاعي عجبتها ولا شرتها، قلت لها عجبتك شريها. يعني هي الصراحة يعني حاجة كيما نقولوا بزاف classe، وراهم يعني الناس كامل جابوهم يبيعوا فيهم. قولوا لي نتوما واش رايكم فيها؟ يعني صراحة فيها عده استعمالات، الخبز تحطوا فيها الحلويات تاعكم، اي حاجة. وثانيا يا البنات كيما نقولوا رمضان نقولوا القهوة. انا خاصة في رمضان راهو يأذن من نفطر شوي القهوة لازم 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 القهوة. وليت شريت هذه ال presse تاع القهوة. العام اللي فات صراحة كنا رايحين نشروها وما شريناش، ولينا العام هذا شرينا هذا ال presse، تهز حوالي واحد 3 فناجل ولا 4 تاع القهوة، ومن بعد اكيد راح نبقاو نستعملوها يوميا يعني في الدار. هذه السعر تاعها ب150,000 كما راكم تشوفوا فيها. المرة هذه ما بغيناش نشريو هذيك تاع الالوان، على بالكم في ساعة ما يعني الالوان في ساعة يتنحاو، ولينا شرينا هذه تاع الالومنيوم، حتى كي نغسلوها بشوية جافيل ولا شوية تاع صانيبو راح تطلع معنا تشعل كما راكم تشوفوا فيها. هذا الموديل بزاف يعني هايل وشباب، وحتى كي نغسلوه يطلع يشعل. ها هم واين. وبالنسبة للبرمه يا البنات شرينا هذا البرمة تاع l'inox. واش نقول لكم يا البنات، هذه تشروها والله ما تندموا عليها. شوفوا classe حتى هي وحاجه solide طيبوا فيها ثانا ما تفزد لكم. شوفوا يعني الحاشية تاعها كيف ما حتى كي تطيح ما تتكسرش. نقدروا نطيبوا فيها الكفتة، نقدروا نطيبوا فيها الشوربة، la soupe، اي حاجة تحبوا تستعملوها، يعني تستعملوها عادي. طيب لكم ثانا واش نقول لكم يا البنات، ثقيلة حتى يعني كنت تحبوا تطيبوا حاجة وتدوها للعبد يعني في يديكم، يعني حاجة مليحة. سوا كما راكم تشوفوا فيها تبان حاجة خشينه، حاجة solide. قلنا نشروها هكا ونطيبوا فيها في رمضان، نطيبوا فيها جلبانه، نطيبوا فيها الكفتة، اي حاجة تخطر على بالكم راح نطيبوا فيها. وثان حتى كي نحبوا نغسلوها، تغسلوها شوية جافيل وشوية ايزيس وهي طالعه تشعل، خير من هذوك من البرم تاع الالوان. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله تعجبكم حتى نتوما، وان شاء الله تكونوا حتى نتوما شريتوا بالك كيفي الماعن. وثانا شرينا هذا المقله يعني التابعة للبرمه هذه، حتى هي البرمة تاع نحاس، عفوا تاع inox كما راكم تشوفوا فيها. تحبوا حتى يعني تقدروا تطيبوا حتى فيها، تقليوا فيها البوراك، تقدروا تستعملوها لياسر استعمالات، يعني مقلة كبيرة ومليحة كما راكم تشوفوا في السعر تاعها يا البنات. هذه السعر تاعها دارت 300,000. اول استعمال راح نستعملوها نفيضوا فيها الحليب ومن بعد نبداو نطيبوا فيه normal. هادو هما. وثانا كي عاد بالقفال تاعها ثانا حاجة مليحة، حتى كي تقلي ولا حاجة ما يطيرش الزيت، ولا تغطوها كيما هك وفرات. اهي غير العبد يستحفظ بالماعن تاعو بركة مع كل شيء البنات غلا، ما بقاتش حتى حاجة يعني تتمس، الاسعار راهي فوق الخيال. هنا راني نعطيكم غير بشوية بركة وباه ما نخلطش، ونحاول ثانا نشفع الاسعار يا البنات. هنايا كنا شرينا هذوما الكروانات، بما انه يعني نستعملوا ياسر الكروانات ولا نحبوا نخلطوا الكاطو نسحقوهم. هذوما داروا فيهم solde 4 ب25,000. كاينين يبيعوا لك يعني كيما هكا بالالوان، يعني ما تقدريش تخيري. ولينا شريناهم احنا قبل شرينا وتكسرونا، ولينا زدنا شرينا هذوما يجوا 4 مع بعضاهم كيما راكم تشوفوا فيهم. كاين من الكبيرة تقدروا تخلطوا فيها الكاطو، الثانية ثانية تقدروا فيها يعني تخلطوا غير بشوية برك على حساب ال quantité اللي حابينها نتوما. وثاني البنات كنا شرينا هذا المقله تاع les crêpes، نقدروا نديروا فيها الديول، نديروا فيها البانكيك، اي حاجة يعني تقدروا تستعملوها فيها. يعني كاينين حتى اللي طيبوا فيها البراج، طيبوا فيها التاكوس، اي حاجة ديروها فيها، حتى المشاوي. حنا يعني ماناش حابين نفسدوها يعني على الطريق ياسر، نديروا فيها بانكيك، نديروا فيها الديول، نديروا فيها les crêpes، وثاني نستحفظوا بها كما راكم تشوفوا فيها يا البنات. اللي صراحة انا راني خدمت بها مرة البانكيك. واش نقول لكم يا البنات، والله ما تلصق، qualité تاعها يعني روعه وحاجه مليحة خلاص. ننصحكم يعني انكم تشروا واحدة كيفها، خاصة ما عندكمش. حنا قبل شرينا واحدة بالك ب120,000 ولا ب100,000 وعوجتنا وماهيش يعني مليحة، mais ال modèle هذا والله ما راكمش رايحين تندموا عليه. المهم حبيباتي هذو هما المشتريات تواعي، ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم. ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم في هذا الفيديو. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، آمين يا رب العالمين. ان شاء الله كل العائلات الجزائرية او الأمة الإسلامية كامل، ان شاء الله يا ربي يحفظ لكم كامل العائلة تبعكم ونصوموه بالصحة والهنا. المهم حبيباتي ما تنساوش برك تدعموني معاكم، واللي مش مشتركة في القناة تشترك، به اي فيديو نديرو جديد ينزل لكم. بارطاجيو هذا الفيديو مع حباباتكم وصحاباتكم. ما بقى لي غير نقول لكم حبيباتي دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة غالياتي.